بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبتدي نتكلم على الموضوع بتاع الباكلينج بالنسبة للفلانج والويب، وبعدين إن شاء الله هنتكلم على موضوع اللاترال تورشنال باكلينج. لو احنا جينا رسمنا علاقة بين اللامدا وبين البلاستيك مومنت، اللامدا اللي زي ما اتفقنا اللي هي في حالة الفلانج بتساوي بي فلانج على 2 تي فلانج، وفي حالة الويب بتساوي بي ويب على اتش ويب على تي ويب. هنبتدي الموضوع الاكثر كريتيكال اللي هو الفلانج، عشان الويب حسابيا بيطلع ان معظم القطاعات في انواع الستيل المختلفة كلها سيف، فهو عايز يمثل لنا المحور الرئيسي اللي هو نومينال سترينث فاي نومينال، بيصمموا على اساس ما يسمى بالمومنت ام بلاستيك. بيرسم خط افقي لغايه قيمه لامدا معينه في حاله البلاستيك بيسموها لامدا بلاستيك في حاله الفلانج، يبقى الجزء ده بيسموه كومباكت فلانج. كومباكت فلانج نقدر نتخيل حضراتكم انه الفلانج بتاعتي فوقها خرسانه، والخرسانه مرتبطه مع الفلانج بستاد فيرتيكال ستاد، وبالتالي فان الفلانج ممسوكه ماسكه قويه جدا، وهيكون ان الباكلينج لينث بتاعها بيساوي 0، وبالتالي الفلانج مدعومه، ونقدر نسمي في هذه الحاله هنسمي السكشن كومباكت سكشن. يبقى compact section is the one that develop plastic hinge prior to the local buckling of the flange or the web. بيقول لك انه بيعمل بلاستيك هنج قبل موضوع ما يحصل اللي هو الباكلينج بتاع الفلانج او الويب، provided that adequate lateral bracing is provided. The criteria for determining the compactness of rolled are described في AISC 360 تيبل 4.1. التيبل ده عبارة عن ايه؟ انه بيقسم زي ما شايفين حضراتكم الى 3 مناطق: كومباكت ونون كومباكت وسلندر. الجزء الاولاني زي ما قلنا الكومباكت اللي هو الفلانج ممسوك مع ضد الحركه عن طريق ان انت حاطط على سبيل المثال سلابه وستاد، وده بيدوله الرينج من اول 0 لغايه المعامل لامدا بفلانج. الحاله الثانيه او المعامل الثاني اللي بيسموه لامدا ار اف، اللي هو ما بيحصل ان الفلانج يبتدي يحصل له لوكال باكلينج، فبيساوي المعامل ده ار اف، وبياخدوا الجزء بين الاثنين كخط مستقيم، وبيساوي المنطقه دي نون كومباكت. الجزء الثالث بيسموه سلندر فلانج، اللي هو يبقى عامل في الاكشن بتاعه زي العمود اللي هو سلندر كولمز. بس بنشوف ان القيمه دي ام بلاستيك، هنشوف ان شاء الله نحسبها ازاي، والقيمه دي ام بلاستيك. القيمه الثانيه اللي هي الخط المستقيم نهايته بقيمه تساوي 0.7 اف ييلد اس اكس. الاس اكس اللي هي عباره عن الاستيك سيكشن مودولس. القيمه دي اللي هي القيمه المحدده اللي انا وانا بحسب اللامدا لازم اعرف اللامدا فلانج واللامدا ويب بتاعي فين، القيمه بتاعتها بتساوي قد ايه. قال لك احسب المعامل ده انه 0.38 الجذر التربيعي الاف الاي على الاف ييلد، حيث الاي اللي هي الالاستيك مودولس اوف الاستيسيتي، والاف ييلد اللي هو الييلد بتاع درجه الحديد سواء كان 36 ولا 52 ولا اكتر من كده. يبقى بيديني اللامدا دي. اللامدا بتاعت الار محسوبه انها بتساوي 1 الجذر التربيعي في اي على اف ييلد. يبقى احنا كده عرفنا الشكل. عايزين نشوف القيم المناظره ليه هتساوي ايه. نفس الكلام اللي احنا قلناه. The first category laterally supported compact beam is quite common and is the simplest case for doubly symmetrical. في حالة الدبل symmetrical يعني symmetrical من اتجاه الاكس والواي،
او كومباكت اي بيم او سي تشانل اهي او تي bent about the major axis، والام نومينال بتاعتها بتساوي ام بلاستيك، حيث ان الام بلاستيك بتساوي اف ييلد في زد اكس. زد اكس اللي هو هيكون المعامل سيكشن اللي هو بيسموه بلاستيك سيكشن مودولس. وده الجدول اللي هو تيبل بي 4.1 وجاي من الاي اي سي سي 360، ودي القيم اللي احنا اتكلمنا عليها. ودي ازاي بيحسب البي زي ما حضراتكم شايفين، انه في حاله الاي بيم او الدبليو ان البي على التي محسوبه من نص الفلانش على التي، وفي حاله السي تشانل بتساوي الجزء بتاع السي البي العرض او التي، وفي حاله التي سيكشن بتساوي نص التي و بيساوي البي بتاعتنا اللي احنا هنرجع نقسمها على التخانه بتاعه الفلانش. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.